السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير، لاباس عليكم؟ اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. عزيزه عليك تقرميشه، بغيتي تجربي بحال هاد المسمنات، نتمناك تجربيهم ومتاكده انهم غيصدقوا معاك. سمعي لي التقرميشه ما شاء الله ما شاء الله. يلا دوزي المقادير ان شاء الله. كيف ديما نبداو بالصلاة على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. حبيباتي الله يحفظكم ليا والهلا يخطيكم. عدنا من جديد، عدنا والعود احمد. ان شاء الله غادي ندير معكم واحد المسمنات مالحين، نتمنى يعجبوكم، ساهلين ان شاء الله. نبداو بالمقادير. في المقادير عندي هنايا هاد البول فيها 400 غرام ديال الدقيق الابيض، كاس ديال الفينو ولا سميده رقيقه، عندي هنايا مليحة، وعندي هنا معلقه ديال الخل. اللي ما عندوش هذا الميزان باش يعبر، نعبرو بكاس العنبه، 4 ديال الكيسان ديال كاس العنبه وكاس ديال الفينو اولا السميد الناعم. البنات هيا غادي نجمعها في بلاستيكه وغادي ندوزو ان شاء الله باش نحضروا الحشوه باذن الله. هنايا جزرة كبيرة، عندي هنا 3 ديال ال poireau، عندي هنايا فليفله خضراء، فليفله صفراء، الزيتون، وهنا معلقه صغيرة ديال البزار ومعلقة صغيرة ديال الملح، هي ديال ورقة موسى، ها هي غير شوية مدقوقه عندي، نضيفها واحد شوية. غادي نضيف الزيت غير شوية صافي، وغادي نديرها تشحر. هاد الرشيشه ديال الثومه غبرة نسيت ما قلتها لكم، فانا درتها دابا نسيتها اصلا صافي، وغا شوية نطفي عليه صافي. غادي نصبها هنا في الطبيسيل تبرد، وعاد غادي نضيف اضافات اخرى حتى تبرد، عاد غادي نضيفهم ان شاء الله. الناس هي الزويته باش غادي نطلق العجين هذا باش غادي نعبر صافي. ها هي طلقات مزيان. المهم انا غندير هاد العبار ديال 62 في هاد الكويرات ونرجع معكم. بحال هكا بحال هكا. ها هي الاولى اللي بديت بها صافي. دهنتهم غير بشوية تاع الزيت من الفوق، شوفوا هاد البويقات صافي. نخليها ترتاح واحد شوية ونرجع معكم. بعد ما كملت الحشوه فرقت على النسبة اللي عندي ديال المسمنات. هنا عندي الطون بوحدي، نقطعها هكذا، ندير الحشوه هنا مع شوية الفرماج، ندير واحد الطريف تاع الطون، الحشوه جات بنينه بنينه الحشوه ديال الخضر صافي. وغادي ندير هكذا باش ما تخرجش ليا الحشوه، واضح لكم ياك؟ وغادي ندير هكذا وغادي ننتهي بهذه هكا. صافي بحال هكا صافي. غادي نوضعها ونمشي للثانيه. هانتوما شفتو ما كثرتش الصوجه باش ما تجيش عاوتاني داك اللون ديالهم مكثر بزاف. القرفه راه غير شوية. بعد ما دهنتهم انا غادي نفلحهم، يكون موس ماضي تبارك الله ما شاء الله. هذا راه ماضي، نفلحهم هكذا. نرش عليهم شوية تاع الزنجلان اللي بغا يديرو، انا اختاريت ندير الزنجلان، ولا بغا يدير شي pavot ولا خشخاش ولا شي حاجة اخرى يستعمل. درت الفرن يسخن، غير une fois يسخن غادي ندخلهم، نخلي العافية مجهده تقريبا واحد 3 ديال الدقائق هكاك حتى نحس بهم تنفخوا، ونقص الفران. انا عندي فران ديال الضوء، نقص الفران حتى غير 160 باش يجيو مقرمشين ومحمرين مزيان. هانتوما باقيين سخان، باقيين سخان سخان سخان، سمعتو؟ واو. البنات ها هو طبق التقديم، هادشي اللي قسمنا، ونتمنىكم تصيبوهم لعائلتكم ولاحبابكم وحبابكم. والفيديو ديالنا وصل النهاية ديالو، وكيف ما دائما وابدا ما تنساونيش من دعوات الخير.